فوز الفرح في ليالي عالي دغري صورتك مش سيالي انا من دموع على ابتدائي شلتوهم اكيد هيحنوا بزيارتي رونالدو بطلي قسوه القلب اللي فيكي بطلي وحس بيا مش عشان خايف عليكي تيجي بدورك على صوتي في كل حتة كبر ده الناس كانوا ملوش دسمة طلعوا شوي رايق هلا كله بدايق ما تخافوش اليوم بزوجش سايق يا اسطى خوك محمود زي ما انت شايف بس جاي كله مني خايف بعت السلام من المكسيك مع السلام حافظ على صحبتك اصل الزمن قلاب حاسب وقول كلمتك ما هو اللسان عياب انا عشت وبقوتي ايام بجد كتير صحابي عايز موتني نفسي اموت واخلص من صداع حار مش مبسوط من متخيل اني بقيت واحد رومانسي بجد بدب وبجيلك البيت ازاي اسهر علشانك وانت سرحة انا بيني وبينك تاني مفيش مصالحة قالت لي بحبك وانا قلت لها لا بلاش منك مش كل ما جوزك يقولك انا عايزه اتعشى تقوم جايبه له عيش وجبنه معلش بقى فوزيه فنين شويه في الاكل واعملي له اكله حلوه جيبي 3 بيضات وحطي عليهم رشه ملح ورشه فلفل وكمان رشه من الريحان الناشف وقلبيهم كويس مع بعض وروحي على البوتاجاز جيبي طاسه حطي فيها مكعب زبده وقلبي الزبده كويس وبعد كده حطي بقى البيض وبعد كده بقى جيبي اي رغيف موجود عندك وحطيه على البيض وسيبي بقى البيض لحد ما يستوي وبعد كده قلبيه على الناحيه الثانيه جيبي بقى طماطمايه فلفل اخضر اي حاجه موجوده عندك في الثلاجه قطعيها وضيفيها على البيض في المرحله دي تكوني طافيه النار طبعا وبعد كده بقى اضيفي لانشون بيف تضيفي لانشون اي حاجه موجوده عندك وشويه جبنه موزاريلا دلعي بقى ده جوزك ده الحته اللي في القلب يا جماعه وبعد كده اضيفي عليه كمان رغيف من العيش وبداي بقى ولعي النار وسيبي الجبنه لحد ما تدوب معاكي والعيش من تحت ياخد ايه لون جميل اقلبي بقى العيش على الناحيه الثانيه وسيبيه ياخد لون كمان وقدميها بقى بالف هنا وشفا بصراحه الاكله هتعجبه جدا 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 وهيشكرك عليها وكمان هتعجب اطفالك وبالف هنا وشفا حاملة على جهتك وبره مدينتي ومدينتك ما هبش يغزي من عينتك فاكرني هكذا تيجي تتشاك